إي وقتتا جب حضرت أب على السلام بتمدار صحت مندو أور خوش حالت ألا تعالني إن بشمار نعمتوي سنوازة تا مال أولاد عزة أورسون لنر أزمائش وقت إن دولة ختمة وأن في أولاد دون سلئة جسمه بماريوس بر لونا سوتيو ده رشت دار دورو مر إذن بدل في أن إيمان ورحالم تا مشر زرو وانتوني مجلي بت دتا سالو تسخت أزماء شر لن أنوني بشائتن إذن ألا تعالنا أن دعا قبول فرماء في إن دوبارة صحت مل زمالو واسملا في أولاد بعطاواء أورا لني فرمائي بشمني إن صبرر ولا في أس آنسسي صبر مشل وقتم سبس بطاقة ألا إن بندوي وآزماتا وتان رمشل بعد آسان ضرور آت